بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله يا الله يا رحمن. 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 يا جميل يا الله يا قريب يا الله يا عجيب يا الله يا مجيب يا الله يا رؤوف يا الله يا معروف يا الله يا منان يا الله. اللهم إن كان رزقي في السماء فاهبطه، وإن كان في الأرض فأظهره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك لي فيه. اللهم أقذف في قلبي رجائك، واقطع رجائي عمن سواك، حتى لا أرجو أحدا غيرك. اللهم وما زعفت عنه قوتي وقصر عنه عملي ولم تنته إليه رغبتي ولم تبلغه مسألتي ولم يجر على لساني مما أعطيت أحدا من الأولين والآخرين من اليقين، فخصني به يا رب العالمين. الحمد لله يا الله يا رحمن. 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 يا جميل يا الله يا قريب يا الله يا عجيب يا الله يا مجيب يا الله يا رؤوف يا الله يا معروف يا الله يا منان يا الله. اللهم إن كان رزقي في السماء فاهبطه، وإن كان في الأرض فأظهره، وإن كان بعيدا فقربه،
وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك لي فيه. اللهم أقذف في قلبي رجائك، واقطع رجائي عمن سواك، حتى لا أرجو أحدا غيرك. اللهم وما زعفت عنه قوتي وقصر عنه عملي، ولم تنته إليه رغبتي، ولم تبلغه مسألتي، ولم يجر على لساني مما أعطيت أحدا من الأولين والآخرين من اليقين، فخصني به يا رب العالمين. الحمد لله يا الله يا رحمن، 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 الحمد لله يا الله يا رحمن. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا عجيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا معروف يا الله، يا منان يا الله. اللهم إن كان رزقي في السماء فاهبطه، وإن كان في الأرض فأظهره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك لي فيه. اللهم أقذف في قلبي رجائك، واقطع رجائي عمن سواك، حتى لا أرجو أحدا غيرك. اللهم وما زعفت عنه قوتي وقصر عنه عملي، ولم تنته إليه رغبتي، ولم تبلغه مسألتي، ولم يجر على لساني مما أعطيت أحدا من الأولين والآخرين من اليقين، فخصني به يا رب العالمين.